صار مارق فترة على الحجر المنزلي، والأيام اللي جاية حاسمة بهالموضوع. اوعى تزهقوا، ما تنسوا صحتنا كلنا على المحك. بدنا نضل بالبيت لنحمي حالنا وغيرنا. هيدي أحلى هدية منقدمها لبعض.